أبانا يا أمة يسوع الآن، شاء الله أن هذا قلبك ربي، من سواك يسوع. أبانا يا من في السماء، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن ما واغفر لنا ذنوبنا كما نحن لغيرنا، لا تدخلنا في تجربة بل نجينا من الشرير، لأن والقوة والمجد من الأزل إلى الأبد، آمين. أبانا يا شاء